كي مبرمجتهم؟ ان شاء الله، واش حنقول لك، كاين يعني عندنا برامج بصح مازال ما بانتش. اي ناقصه شوية برامج في الشرق الجزائري؟ شويه، على حسب، ça dépend. هي يعني احنا المجال تاعنا هذا شوي مهمش، surtout حنايا في جهة الشرق. حنا شوية مهمش، يعني ما عندناش هكا يعطيونا des occasions نبينوا رواحنا. هاي جات l'occasion، بينتي روحك. الحمد لله. واكيد ملايين من المشاهدين راهم يتابعوا في برامجنا الصباحي صباح شروق، حبوا اطلالتك وحبوا كل تصاميمك. يعيشك. وحنا حبينا مرورك معنا.